السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هاد لا دوزيام بارتي ديال الفيديو الاولاني. دونك اللي ما تفرجش في لا فيديو الاولى يرجع باش يعرف كيفاش بدينا ليكزارسيس ويكمل معنا هاد لا فيديو. دونك لا دوزيام بارتي قال لك لو 15 15 ان لا سوسيتي في ابل او تروازيام كار. علاش تروازيام كار؟ حيت ديجا الي ليبيري كانت اون ليبراسيون دو 50%. شفتوا معايا اون ليبراسيون بلا مواتي. دونك غنبدا في تروازيام كار، يعني لو 25 troisième 25%. يعني داز 50 بقاو ليا دو، بقات ليا 50% الثاني، هذيك 50% بغاو منا غير 25%. دونك فوالا، اول حاجه كو لا ليبراسيون سو بور سور 25%. دائما كما كتعرفوا سور لي زابور او نيميرير، يعني 25% اولا نحسبها 25%. لي زابور او نيميرير اللي هما كانوا دو 800000 درهم ايكالا 200000. منين جات 800000؟ جات من 8000 اكسيون فوا 100 درهم لا فالور نومينال. مزيان، غنديرو لابيل. هادي حيت دابا اون فا بروسيدي ا لابيل. لابيل كما كتعرفوا دائما كتكون بلا ميم مانيير، يعني توجور بلي ميم كونط. 3462 في التي بي 1119. بلاتي جو مكسكيز باش حيت كان بخطرات اش كيكون فيها اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. هنا شنو كيكون؟ اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. علاش؟ لان كيكون عندي، الا عقلتوا معايا، هذه هي لي كروجور افون اللي درنا مع لا كونستيتيسيون. كان فيها واحد 1119 في الديبي، اولا في الديبي اييه، بان مونطون دو 400000. دابا انا واحد هاد لابارتي كانت نو ابلي. دابا اون بار من هاد 400000 اللي هي 200000 غندير لها اون ابل. دونك خصني ندير اون انولاسيون دي كونت. هادي كان في الديبي فين رجعتو في كريدي بلو ميم، ماشي بلو ميم مونطو، ولكن غير ب 200000 منه. دونك غتبقى فيه 200000 ا ليبيري من المره فاش غتجي لابيل ديالها بلا ميم اكريتور 200000. دونك فوالا هادي ابل. نديرو ابل دو تروازيام باش نكملو، باش نمسحو هاد ليكريتور باش غير بور كلاريفي كيفاش جبنا ليكريتور دو باز. دونك نمشيو نكملو في ليكزارسيس ديالنا. دوزنا ليكريتور الاولى. دابا اش قالك؟ لي زاسوسي 27 ماي، يعني فات لابيل، يعني ابري ان ديلي واحد 15 جور تقريبا. تو لي زاسوسي اون فيرسي لي فون سوف. اون فوا كنسمع ديك سوف كنعرف عندي اون كا اكسيبسيونيل. مي اش من تيب دي كا اكسيبسيونيل؟ ملي كنسمع سوف دونك عندي دو تيب، سوا لاكسيونير ديفايون اللي دار فايت، يعني ما غيبقاش غيكمل معنا في لونتربريز، ما بقاوش عنده دي ديفيكولتي فينونسير ما يقدرش يكمل معنا، اولا لاكسيونير غوطارداتير. دابا غنكملوا القرايه باش نعرفوا لاكسيونير نعم، كي ديتيان 500 اكسيون 500 اكسيون عنده اون نيميرير. هنا ما موضحينش ولكن راه اون نيميرير ا دوموندي ان ديلي دو 30 جور. هادي 30 جور 30 جور لو 26 ا ريغلي لا سوم بلوس لي زانتيغي. حيت ملي كندير ان غوطار خصني نخلص لي زانتيغي. نعم. دونك في لا دات اللي كنا معولين عليها اللي هي لا دات لو 27 ماي، غتكون هاد 200000 درهم موان شي بارتي. علاش؟ لان لاكسيونير ديفايون قال غوطارداتير ما غيجيبش لينا في لو 27، غيجيب حتى لو 26، يعني غيدير ان غوطار دو 30 جور تقريبا. اش غادي ندير؟ غنحيد لابارتي ديالو. شحال من اكسيون عنده؟ 500 اكسيون فوا 100 درهم. انا شحال درت لابيل؟ درت لابيل غير دو 25% فوا 25%. هادي غتعطينا 18000 12500 اللي غتعطينا، يعني لابار اللي غتكون ليبيغي في لو 27 ماي هي 187500. هادي في لو 27 ماي. نمشيو ندوزوها. دونك عندي دابا لو كريتور جورنال. غادي انيولي هاد لو كونط اللي هو كونط ديال
non versé كاين ان فيرسمون مي لو فيرسمون راه ناقص يعني غندير ان فيرسمون اللي هو 3462 مي ناقص قلنا لانه كاين ان غوطار 187500 هي اللي تفيرسات في لو 27 ماي انسي كو لابيل كانت في لو 15 ماي فين غتمشي هاد لو فيرسمون كيمشي لا بنك 187500 دابا كما كتعرفوا هاد لو كونط هذا ما تانيلاش 100% علاش حيت باقا اون بارتي اللي هي هذيك لا بار دو روتارداتير دابا ملي كيكون عندي ان روتار كنتسنى حتى يجيب وعاد كندوز ليكريتور دونك اش عندي هنا بنك اكسيونير سوسكري ابلي نو فيرسي دابا نمشي نرجع ليكزارسيس ديالي قال لك كما قلنا في لو 25 غيجيب لينا في لو 26 سنه ماشي لو 25 لو 26 ا ريغلي لا سوم دو يعني داكشي اللي كنتسالوه اللي هو 12500 بليس ان غوطار لان ان غوطار خصك تخلص عليه بحال اون بيناليتي دونك ماشي الا فتحنا الابواب ديال التعطال دونك راه يبقى كلشي كيتعطل لا اون فوا كتعطل في اون اونتربريز سولون لي ستاتيو شنو هو ستاتيو هو القانون الداخلي ديال لونتربريز كتادي واحد الغرامه اللي كتكون سوا كنحسبوها حنا سوا كيحسبوها هما في هذا لوكا هما اللي عطاوني نحسبوها كتسمى انتيغي دو غوطار كتخلصوا لونتربريز دونك فوالا انتيغي دو غوطار دونك كتخلص لا سوم دو اللي هي 12500 بلس لي 250 درهم دي زانتيغي دونك اولا غنانولي الكماله ديال لو كونت يعني 3462 بشحال 12500 غتمشي كلشي غيمشي لا بنك غتمشي 12500 actionnaire souscrit appelé non versé ولكن قلنا بلوس دي زانتيغي اللي غيخلص يعني 7 3 8 1 حيت بوغ اون انتربريز سي ان برودوي يعني رباح بالنسبه للونتربريز ماشي سارج هادشي علاش كيكون في كلاسات كيما برودوي انتيري اسيميلي دو 250 درهم دونك هو شحال غيفيرسي لونتربريز لا دات اللي هي قلنا لو 36 غيفيرسي لي 12500 دو اللي كان خاصو يجيبهم في هاد لابارتي وما جاباش دونك هذا لو كونت دابا الي توتالمون دابا يا لو توتالمون سولدي يعني كلشي دابا ديك 200000 كامله تصولداش ولكن غيخلصنا حتى لي زانتير اللي هما دو 250 دونك 250 درهم دونك شحال غيخلص اون توتاليتي غيخلص 12500 بلس 250 اللي عطاتنا هي 12750 هي اللي غادي يجيب لا بنك فوالا هذا هو لاكسيونير غوطارداتير هادو هما لي زيكريتور ديالو دونك هادو سون لي زيكريتور لي تري نورمال في لاكسيونير روتارداتير كتزادوني دي زيكريتور يعني نورمالمون انا في لي كا نورمال كنت كندير غير هادي لا بالنسبه لي هادو هما كي كونسيرن هاد لابارتي التحتانيه هي اللي كتكونسيرني ليا يعني هذاك لاكسيونير اللي هو ديفايون يعني ابارتير من هاد لابارتي من هنا فين درت السطر هادو هما لي زيكريتور ديال الروتارداتير كاين ان دوزيام فيرسمون هذا يا ربي هذا لابيل دو ولا لو فيرسمون ديال لي زوترو اكسيونير اللي كيكون ناقص عاد كنزيد هذه دونك بحال كتزادني غير هاد ليكريتور هادي غير هاد دابا انا هادو لي مونسونيت لي زيكريتور اللي كيوقع لهم اون ديفيرونس او اون موديفيكاسيون على حساب لي زوترو كا نورمال دونك هاي عندك لو كونت الاولاني كتكون فيه غير موديفيكاسيون نكتب لكم باش تعرفوا كيفاش كاينه غير موديفيكاسيون في لي مونطون يعني لي مونطون ماشي كيف ما ولفت كنسولدي لو ميم مونطون اللي كيكون هنايا وعاد كتزاد هذه هي كي كونسيرن ا 100% لو ار هنا باش تسمعوا ار سي ان روتارداتير سي ان اكسيونير روتارداتير دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا لا فيديو ان شاء الله لا سيري راه غادي نكملوها que soit في la comptabilité des sociétés soit في soit في l'informatique de gestion Excel soit les autres modules de I6 ainsi que Inch'Allah des autres modules de S2 et le bac بحول الله donc ما تنساوش partager وتخليو un commentaire juste pour la motivation on espérons que partager la chaîne مع الناس اللي كتعرفوا واي اي زعما اي اقتراح حنا مرحبا اي اكزرسيس بغيتو تخدموه على يعني مرحبا راه كنخليوه لتحت لو جروب فيسبوك اللي كنديروا فيه دي لايف ainsi que le lien direct pour
مو كونتاكتي ديريكتومون، يعني كاين لو لين واتساب ديريكت، غير توركو غيطلع لكم النيميرو ديالي، وصيفطوا لي ميساج، وصيفطوا لي ليكزيرسيس، وصيفطوا لي شي حاجه الا ما فهمتوهاش فهاد لي فيديو اللي تنديرو في لاشين ديالنا. مرحبا. وما نعاود نذكرك راه كاين ان فيديو دي زوتر فيديو من غير هذا ليكزيرسيس ديال اليوم. ميرسي بوكو بو فوترو اتونسيون.